كما وعلكم كبرات تخطاتلتي عنتوي حد زينة كأوروبا لكم إلى رسائل كأوروبا ودي له رجيت صحابريتا كنا قرقوني عصر تروعتنا أي أمريكا وتعدرات مروخات كم زبونو تحابير له كم استماره عسران شو عتندما كم استقتلوا تعبير له كابيوم عصر تروعته عسران شو عتن استقتلوا عبيت سبب سلطانات كم زنبرو تحبيروا له مالتي سلازي إيران أبزلجي تجاورو زلا وج عوتي كوين على واحد سلو عوتي كوين على كبرات خطاتلتي هجي زلنا مدب كلته أرستيهم زلوا تقدمي أب جلف كواب زلوا حورة سب حياة شجر كريمة خمزلون نازل شجر كلتي فم كفتحه خمزلون زهبريو تقال إدما قبل على أمريكا إيران أبز جبروتو وجه أتن عبيت كسراتين زنقرأكم من بري تم عشتو كسراتات سو كل سب زفرت أصل زخانة مالتي تام عبيت كسراتات تقول انتاي مسلو انتايهم زهبريو سلازينا أبو كن كيدنا مالتي قدم عبيله نتزينا زحبركم أنتوي بزي ما حباري سلستقاقة خطريو سلازي توم أمريكا مرخات كم تزوركم عسرت بعد أمريكان تماريخ ممالو أسرع شو عتندما تعطيل ممالو كاتم أربعا حادن سبات سبسلت أنا كم زلوا كمان تحبير لهم على أمريكا اللي نتبلو سبيشال فورس إلى تم تخور علم زنوبريا بزي خمزي من عينة لو تخمزو خمزي يقولوا أفريتو مالو حراي نابت وانا مدبنا نخيج إذا وانا مدبنا تمجمريا بسنك إسرائيل أمريكان يعرب حيال زغونا شجر كقطنو يخليو كمي حجي زلو رمضاني مقبي بتعامي زدلي مقبي دما زيهم حاجرات بملهم أي أفرينيوم كابدة جيز مصون زلو سلازي زي مقبي مركبة آتونيو مركبة يوسينو عيراي كساسانين كل نجار فريز كله اتزلو هالكترح حجي تتكلم زلو حدا سمون دحر حجي بزح حجي خمسة زلو ويدا ما كلت سمون تبزح كلت سمون بزح حجي زلو هناك انت دعت خيدو حيال نايمين نايم قبل حسبات كجت أمي حيال نايمين نايم قبل حسبات كجت أمي بزي قط إمام على دم حزبي كوداي بعد صبو سلازي زي زوم هجرات هذا مرجع يزلو أمريكا بيا إسرائيل بيا بقى مس إيران تسمعنا خلنا برينا كبروا له الزون درجة 58 حاسب وموس نتقبل أخذوا له اتخيل بحرين يعني بحرين تاي تعممينا 5 قنوات تاي فلتني أمريكان إسرائيل كيدكم نايمات ناي بنزين ماديات روميلا هريما هجي ماي مساري ناتا إيران دما قبر ملس دما هيبا قدما تقرب ملس هابا نايماي ويدما ناي تاشمون تدا تهاريمو ناتك خهرمي لالا إذن نقر كالسالي ناي كلهم نايماي مساري خهرمي أترفني سلازي كالتيفهم إذو قداي نفس ممعاتيو سممع كقبرو علو سممع كقبرو اللو مسمى مس إيران أمريكا نعاتو ما يقدسوا من إسرائيل كتوحد تدلي على انتقيلات تحطو زبقل تزاري وما يعرب مولهم تزاري وما بس لا ناي كواتر حبيب سبا سلطان يوم زاربوا زي ما سمعوا تعتقد حكومة إسرائيل أنها تضع العرب أمام وقائع جاهزة في كل مرة ثم تتبعها بوقائع جديدة فينسون الجاهل ويفاوضون على الجديد. الحقيقة الثالثة التي بينا هذا الاعتداء الغادر على سيادتنا هو أن رئيس الحكومة الإسرائيلية
الذي يتباهى بأنه غير وجه الشرق الأوسط في العامين الأخيرين يقصد فعلا أن تدخل إسرائيل في أي مكان شاءت ومتى شاءت. إنه يحلم أن تصبح المنطقة العربية منطقة نفوذ الإسرائيلية، وهذا وهم خطير. تريد إذا حلم حدا جنيايم عبدالله جزء عبدالله يبغى تأخذ عطينا يورو إذا حلم جنيايم نتانيهم نا عرب مريت ناتنا يبلنا اللهم يبلوا اللهم سلازي إسرائيل حجي تتارجت هذه أمريكا جاجيا نزيهم عب كينات يتيا نحددهم عب هوادو كم زحج زولكم مايات ندات هرارموت مايات يلن مقبي يلن انتي خونهم زب عب زولو شكر عب شكر كتسبكوت هو نزي قال سبات كردو زي خالو مرحت كردو زي خالو زي شكر يوسلازي زي بتعامي حياة لزخونة جيجاي حراي نابتو خالاي نخيد إذا خالاي دما تفضل دو أمريكا عبزي بسنك إيران كندي كم إذا خسرت سوريا خفل دوكم تقدمي أب كواتر زي نيشتي مرايا زي نيشتي مرايا أب كواتر زولو ناي أمريكا وانا ناي رادار سيستم زي ناي رادار سيستم أيزورني خمتهم كادو ترادار أيزورني بتعمي زمناوي بتعمي هاي تكنولوجي حيزو استبهاليو زي رادار FPS زبال FPS حدا 230 كلتن تباهيلو زوع ناي رادار سيستميو بزي ناي رادار سيستم ميسائيل كبرحوق حيزو بساعات كندي كيلومتر تخيل الله زهرم مالتي إذا لما نيوم إسرائيل لما كل خالي إذا رادار أب كواتر تتخيلو نمولو أي عرب ناب إسرائيل زقبرو و شجر وي ميسائيلات تكسو أنت ده هينو زق أساسري كهو حليفو ناب أفريقيا ناب باكستان ناب هندي زولو خوابيتات بمولو زق أساسري إذا رادار تهاريمو مالت عنيو مالت أب أمريكا إسرائيل عبي رعدي زفتري معناتهم نزخود زبالكم هاجرات بفلاي أنصار إسرائيل زخونو هاجرات تبايلهم استجمتوا مالتهم باكستان إيران يعرب مولو زيهم كتوحيتهم سلوت تحسب أيتأمنوا منيا سلازي زيهم كلهم سدوا ميسائيلات زقوا تعزري زي عن الله كسب 300 بليون دولار وص باي تباهيلو لزي تخالاي أبو حورات عرب إمريت الروازي تباهيلو زفلت ناي أير مكلا خليو إذن ناي أير مكلا خلي هجون كومي يزب لكم زلهم أبتخبابي أير من أبنت نا إيران أير تبكيسا بحرين زولو نختحرم زغيرت حانتا أيام يرازو 34 مثلني أبو 10 شحنة أمريكا وتادرات نروات ساعات زيهم 10 شحنة أمريكا سراويت زدحانتهم زيا حجي زا راداريا نعير راداريا كابيران كبقص كله ريومايا كساب زاعتو تتصبيهم زبيطمو زيرو ساعات زبيطمو بزي راداريا زي رادار أنا الله زي رادار واقع حدا نتبع 5 بليون دولار أجي كلتا نقري حدا ناي ميسائيل كالاي ناير رادار 100 غاميتي عم يونيو أمريكا حيال كابت كسارة زقدده أتا عينا معماتاي تخاله أبكيت تفصل في السامي أبكيت 3 أير بعلنا هاري منين
ኢሎም ኣሎ ብግጋ እዘን ኣየራት F-15 ኤግል ተባሂለን ዝፍለጣ ብጣዕሚ ዘመናዊ ዝኾና ውፅኢታዊ ተባሂለን ዝግመታ እየን ሓንቲ ኢራን ሃሪማታ 4 ማለት እዩ እዚ ክሳራ ድማ ክሳብ $1 ቢልዮን ክውፅእ ክእል ተባሂሉ ኣሎ እቲ ካልእ ኣብ ባሕሬን እዩ ኣብ ባሕሬን ቁልፊ ዝኾነ ናይ ሳተላይት መራኸቢ እዚ ናይ ሳተላይት መራኸቢ ኣብ ሙሉእ ዓለም ዘሎ ኣሜሪካ ወታደራት ዝራኸብ እዩ ብፍላይ ድማ ኣብዚ ዓንተው ዝበልኩኹም ከባቢ ኣብ ዕራብ ኣብ ፓኪስታን ኣብ ህንዲ ኣብ እዚ ኣፍጋኒስታን ገለመታት ዝነበሩ ወታደራት ዝራኸብሉ ቁልፊ መራኸቢ ናይ ሳተላይት መራኸቢ እዚ መራኸቢ $2 ቢልዮን ዝውፅእ ኣብኡ ዝነበሩ ኦፕሬት ዝገብሮ ገዲፍኩም እዚኦም ሕጂ ዝነገርኩኩም ብምሉኦም ኦፕሬት ዝገበሩ ዝመቱ ወታደራትም ኣለዉ ስለዚ ኣሜሪካ እዚኦም 4 ዕውት ታርጌታት ኢራን ፈፂማ ኣላ ኣሜሪካ ኣብ ልዕሊ ኢራን እንታይ ፈፂማ ኣየር ኣይሃረመት ሄሊኮፕተር ኣይሃረመት ገለ ኣይሃረመት ዝኾኑ 2-3 ዝኾኑ መራኽብ ሃሪማ ኣላ ሓንቲ ኣየር ሃሪማ ኣላ ካልእ ስእልታትን ሓፂነ መፂን ገዛውቲ የዕንያ ናይ ቤንዚን ማድያታት ኣቃፂላ ማይ ሃሪማ ካብዘን ላዕሊ ዝገበረቶ ነገር የለን መን ይኸሲቡ መን خسيرو بحبار اندار أنا هنا مالتيو سلزي أمريكا بزخينات إقتصادية زحتيلو كبرى وريدو تدليو نجار فشيلو يا وزيات زلنا مالتي كتوصل أنت دافعينا جنا أنا زمسلني كم أفغانستان أقل لا كتحدني والسلامة يغني لسه تختار كمني تشاو تشاو